السلام عليكم الخوت. دابا غادي ناتاكيو هاد كلاس بيزد فيو. علاش في الاول علاش غادي ناتاكيو هاد كلاس بيزد فيو؟ باش نختصروا الكود اكثر. علاش دابا حنا فاش خدامين هنا في الفيوز، فاش خدامين في فونكشن. هادي فونكشن كتعطينا هاد المعايير هادو، ولكن الا خدمنا في كلاس بيزد فيو غادي نختصروا بزاف ديال الهضره كاينه هنايا في هاد لي فونكشن اللي صايبه. اوكي، اول حاجه شنو غادي نديرو؟ شنو الحاجه اللي بانت لكم غريبه هنايا؟ بانت لي حقيقه اتش تي تي بي كناش دايرينها في الاول، ولكن هذه اللي بانت ليا جديده. هنا دابا امبورطيناها ابي فيو from rest framework views ابي فيو ونديرو هاد الكلاس هادي صافي. هذا مكان ياك نجيو نديرو هاد الكلاس اللي هي سميتها article list كلاس article list جايه من ابي فيو، يعني كتاكستندي ابي فيو، يعني هادي كتاكستندي هادي، يعني هاد الكلاس هادي جايه من هاد الكلاس. هاد الكلاس كتورث لي بروبريتي اللي كاينين في هاد الكلاس هادي. كاين عندنا get وعندنا post، ياك كما هنا عندنا get وعندنا post، عندنا get وعندنا post request وفورما نون، ياك بحال هادي الهضره ديال snippets، ياك articles زيد articles عندنا serializer و serializer data. اجينا هادشي كامل حيدو من هنا ونجي نديرو هنايا صافي. هنا دابا بوست مع البوست هنا كاين واحد الغلط، ولكن ماشي مشكل، هايكونوا اغلاط. المهم ما نسوفكارتيش دابا حتى نكمل هذا البوست. هنا شنو قالك؟ سيريالايزر سنيبت سيريالايزر از فاليد سيريالايزر سيف ريسبونس كدا كما كاين اصلا في البوست هنا. اوكي ندير لها كوبي حاجه واحده اللي بانت ليا غريبه هي الداتا مالها نرجعو في جيسون بارس. اجي نجربو ما نديروهاش في جيسون بارس، نديرو سيريالايزر نيشان هاكا. نقول حنا اللي عندنا غلط هما اللي عندهم صحيح. علاش هما اللي اختصروها ماشي حنا اللي اختصرناها؟ ارتيكل سيريالايزر ونجي هنا ونحط هادو كاملين هاكا. هي تسطر. انا درت البوست دابا تجي تحيد عليا الارتيكل ليست كامله، كاينه ميثود بوست لا والو، حيد عليا كامله. دابا كاين شي غلط؟ كاين لا غلط لا والو. اوكي كاين اغلاط ولكن ماشي مشكل غادي نحلوهم. دابا مثلا اجي هنايا هذا في سنيب ديتاي. قبل ما نمشيو لسنيب ديتاي اجي نمشيو لهنا
هنا شنو قلنا؟ views snipped list as views، هادي as views وهادي views. اوكي نمشيو فين؟ في earth. from API import views. بنت لي احسن حاجه اللي من التخربيق كامل مزيان. في الفيوز هنا نديرو article list views dot article list as views. دابا مزيان. يلا يلا لا باقي هنا المشكل. هنا article data is not defined. ماشي مشكل. اجي هنا سيدي نديرو article data. اقول لي ما كايناش بصح اخويا ما كايناش. غنجيو للفيوز هنا وغنكريو article data اللي هي عندنا هنا snippet data. ياك اجي لهنا article list كريناها وساليناها. دابا اجي article data هادي وحده. مشينا مبقاش الخطا صافي. بقينا دابا ننزلو نكملو الخدمه. get object pk يعني برايمر كي اللي هو الاي دي مالو نجيبوه من هنا. اوكي نبدلوها. وهنا فين تجي HTTP 404 تجي تصلح لنا هنا Django HTTP 404. نجيو ندير لها امبورت هنايا بحال هكا باش اللي درناها ما كاينش شي مشكل. هادي وحده. دابا اجي نتفاهمو مع الجيت ياك نتفاهمو مع الجيت. نشوفو شنو عندنا هنايا في الجيت. عندنا هذا عندنا ريسبونس. نجي نكوبيو هنا serializer article serializer response كتبقى هي صافي. هادي اللي هادشي كامل هنا article دابا لقيت دابا صايبناها شتيها article serializer data والريسبونس كيما كانت في الاول. ما كاينش زعما شي تغيير. راه هو هادشي كامل تحط في كلاس وصافي. مبقاش في الفونكشن. في البوت اجي نتا ما كاينش شي تغيير هنايا. ما كاين شي تغيير صافي مزيان. واخا كان واحد تما شي حاجه ولكن غير هادي مختصره. كانوا دوك جوج سطور الاولين اللي كانوا تما اختصرهم هادي يعني السيرلايزر نيشان. وبقات لنا الحاجه الاخرى اللي هي ديليت.
article dot delete هنا article شوف certificate object كدا pk، ولكن هنا كان عندنا article dot delete، ولكن هذه أفضل، هذه هي الأفضل، هي هذه. المهم دابا نمشيو نجربو هادشي كامل، غنسيبريميو هادشي كامل هنا. سيبريميو مكاينش شي مشكل هنا. اوكي غنجيو للارتيكل ديتاي مثلا. اول حاجه نمشيو ليها هي ارتيكلز. نتوما شفتوا الخوت هذه ناضيه ارتيكلز، هما لي ارتيكلز مكاينش شي مشكل. بالنسبه للبوست نجيو نبوستيو، علاش لا، نحيدو الاي دي، نديرو مثلا last article description كويتش مكاين لك كويتش لا والو. هنا نديرو بوست، ها هو خرج لينا article list، هو عطانا واحد. إلا عاودنا article list كاملة جينا هادو كاملين بالسبعة ديالها. دابا واحد الحاجة اللي هي منطقية هي نجيبو السبعة بوحدها. السبعة بوحدها جات، السبعة ممكن نديرو لها ديليت، نقلبو عاوتاني على السبعة نلقاو مكايناش، نلقاو لنا ديتاي نوت فاوند. مزيان دابا نمشيو لارتيكلز كاملين، نختارو هاد الجوج، هاد الاي دي رقم جوج باش نديرو ليه واحد الموديفيكيشن. اجي نتا هاد رقم جوج نسميوه هنا موديفيد successfully مثلا. حيد لي هذا put هنا name article is not defined، يعني كاين شي خطأ في put. هنا كاين خطأ. نجيو للكلاس based هذا هو الخطأ. هنا article صافي حنا صححناه. نجيو هنا نديرو واحد الرجوع، نديرو مثلا واحد جوج بحال هكا، ناخدوها من هنا نحطوها هنا، نديرو مثلا موديفيد success مثلا. سيفي ها هي موديفيد، نعاود ندير جوج مثلا ها هي موديفيد سكسيس. مزيان احنا دابا دزنا من الفونكشن للكلاس، ودي شي حاجه زوينه وعظيمه بزاف بالنسبه ليا، انا ما نكذبش عليكم، شي حاجه زوينه بزاف لانها تختصر ليا بزاف ديال الحوايج في المستقبل.